هو وطن حلم أحببناه، احتضن العالم في ثناياه. وطن لحسن الضيافة أهل، وكرم أهله طبع وأصل. كلنا نذكر يوم فتح لنا الباب بابين، يوم حيانا وضمنا بين ذراعين. نذكر يوم اتخذنا قرارنا واخترناه مقامنا واستقرارنا. في بيوتنا زارتنا الدنيا واستقبلناها، كل أهلاً وسهلاً بالذهب لوناها. الإمارات طوال عمرها الخمسين جعلت قلوبنا دياراً ترحب بالزائرين. فلنستعد لخمسين عاماً جديداً من الترحيب بكل غال وحبيب، مع اللمسة الذهبية لفيرر روشيه، لأن على الغالين ما يغلى شيء. أطيب التهاني في اليوم الوطني الخمسين.